مولاي سامحني، سمعتك بوذني يا مولاي، قلت النور يبدلني بوحده بالعصر الحجري، يكب سعدة ان شاء الله. انا مراه يبدلني بوحده سحاره؟ علاش عملت انا؟ اش عملت باش يبهدلني هكا يا مولاي ويعمل فيا هكا؟ النوري يعمل في النوريه، مازالت الدنيا هكا يا ربي. يا مولاي صارحني وقولها لي في وجهي. تحبي نقول لك في وجهك؟ اي. وتشدي ما تطيحيش. انا مالا دوك نفهمك مليح. ديري في بالك باللي النوري بدلك بوحده من العصر الحجري وراهو سلطان. يكب سعدة. سامحني مولاي، هكا تقولها لي في وجهي بلا حشمه؟ يا اختي دوكا قلتي لي قولها لي في وجهي، نقولها لك في ظهرك. ونهون عليك يا مولاي، نهون عليك يصير فيا هذا الكل وانت موجود يا مولاي وتقولها لي في وجهي بلا حشمه ولا حتى شيء. نورية خلاص. ليه؟ سامحني، مشيت له بساقية ولا ما ناكله بصنية؟ ها؟ انا هكا يصير فيا كده ب10 نسات تخو عليا. رجلاوي درتها لي خفيفة هذه يا صاحبي، هذا راهو مكحل، هذه قهوة هذه. روح دير لي قهوة مزيره مزيره bien dosée وسكتها عليا يرحم باباك. حاضر يا مولاي، الله ينقص من عمري ويزيد في عمرك. مولاي، والاخر هذا كيفاش؟ واش من الاخرين؟ ايه الاخرين مازال ما بدلتلكش اسمك، راك تهضر على الاخرين. خليهم بعد نشوفوا كيف على الاخرين. حاضر مولاي. كما قلت لك يا مولاي، يلزم هذه القضية نتاع النوريه هذه. مولاي فوفو، خذ هذه وخليها تعدي على خير. مولاي فوفو ما تنسانيش. أي، كيف ما نساكش ما يسمي هذا ولا؟ مولاي فوفو، نتمنى يكون عجبك الحال في القبيلة تاعنا، تكون راضي علينا. يعطيكم الصحة، راكم حمرتوا لي وجهي. وكا هذا واجب تاعنا مولاي. لا، رانا نهضر على السقالي هادو، ها لازم تبدلوا الاستسلام تاع السقالي، à part هادشي كل شيء عجبني. مولاي فوفو يعطيك الصحة كي سلكتها لنا، وحنا اليوم نسلكوها لك. حبسي، رانا بدلنا القانون، دروك غير التخماس، صحيتي. الشيخ سقوقو بين سقسيك، كيفاش غير اللي يفوت يقول لي نسلكوك وتفوت على خير؟ والله مرة نفهمش راهم باغيين. مولاي فوفو ما تقلقش روحك، اليوم هذا عيدك واحنا في عيدك راح نديروا لك حاجة واحد ما عاد يقدر يقتلك. حتى واحد ما يقتلني، حتى انا بروحي مانيش باغي نموت.